عبد الله. ايه يا نصر؟ انت بتحب المانجا؟ اه بحب المانجا. ليه؟ مش انت جبت مانجا الصبح؟ اه جبت مانجا الصبح. وانا كلت بتاعتي؟ اه انت كلت المانجا بتاعتك وبالامارة كلت القشر كمان. ولقيت المانجاية جوا. اه المانجاية دي بتاعت انا. انت جعان يا بابا. ايوه مال الجوع ومال المانجا؟ وانا مش بتحب المانجا يا بابا. لا بحب المانجا. مين اللي قالك ان انا مش بحب المانجا؟ بابا انا خايف عليك. ناصر فين المانجا؟ المانجا هنا يا بابا. هنا فين؟ انت جعان يا بابا. ايه ده؟ يعني اكلت المانجا بتاعتي؟ عاوز المانجا. ايوه يا ناصر يا حبيبي عايز المانجا بتاعتي. العصفورة فين؟ العصفورة اكلت المانجا يا بابا. العصفورة اكلت المانجا؟ خد يالا. ايه الطفل ده؟ يا ساتر.